الرحمن الرحيم. اليوم على بركة الله تم إكمال غرفة أخونا الغالي مؤمل الشمري، محافظة النجف الأشرف. اليوم الغرفة طابقين، صبغ أبيض حراري، صاج 5 ملم داخل وخارج، الدنقة زان كريستيانو، الصاج الداخلي راونا وراونا التقطيع الداخلي مالته. عنواننا احنا محافظة النجف الأشرف، ناحية الحيرة. لا تنسون الاشتراك في قناة حمود النداوي وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. اليوم الغرفة كل شيء مختلفة، سلايت البيبان النص، البيبان الفوق فتح، هذا ديكور تركي داخلي، ايضا كنتور داخلي، داخل الكنتور الثاني هاي باب غرف هنا وتعلاقه. طول الكنتور 3.5 متر، طول الزاوية 1.20 متر. عندنا المجموع الكلي يصير 4.70 أمتار، ارتفاع 2.75 متر. راونا الزاوية هنا عندنا تعلاقة، الأرض مال الصفحة 60 عندنا احنا، اشتغلها بالسنتيم 60. هذا السلايت مالتنا مو نفس السلايت التركي. راوين الطابق الثاني، راوين الدوشمة، النقش الثقيل مالتها، ال design الجديد. عندنا هذا ايضا مكان الدوام، ممكن نسويه ميز فتح استفاد به اكثر. رف هنا يصير هنا داخليات، هذا رف وهذا رف. مراية بالامام، مراية بالامام، رفين داخليات. راوين الشربايه وياك، شربايه شازونه ملكية، شازونه ملكية، النقش مالتها دوشمه، وهنا مراية تصير حسب طلب الزبون، يا اما دوشمه يا اما مراية. عندنا كوميدي من هاي الجهة، كوميدي من هاي الجهة ايضا للشربايه. هذا الميز المراية، طبعا جرارات سكك هيدروليكيه، راوين السكك مالتها من الصفحة كلهن سكك، كلها سكك، لا يتعبك الجرار يطيح، لا بي مشكلة، لا ينفتح قوي. ايضا هاي الباب هذا من هنا راون اياه مال الميز، وعندنا باب من هنا وباب من هنا. هذا ميز احذية ايضا هديه ويا الغرفة، يجي رف داخلي تقطيع مالته. اللي يسأل عن السعر مالته، سعر الغرفة 3,600,000. راويني الشرباية، خلي نشوف الصفار. الدوشمة مالتها. لا تنسون الاشتراك بقناة حمود النداوي حتى يوصلكم كل شيء جديد، وتفعلون الجرس. في امان الله.